كيف نقول بالإنجليزية نافذة؟ window. تعلم كل يوم 10 كلمات بالإنجليزية. كيف نقول باب؟ door. كيف نقول سرير؟ bed. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول مصباح؟ lamp. كيف نقول سجادة؟ carpet. كيف نقول جدار؟ wall. كيف نقول سقف؟ ceiling. شير للفيديو إذا وصلت إلى هنا. كيف نقول مطبخ؟ kitchen. كيف نقول حمام؟ bathroom. اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول غرفة نوم؟ bedroom. تابعنا للتعلم أكثر وشكرا.